أسعد الله أوقاتكم أحبتي في الله بكل خير، وأسعد الله صباحكم ومساءكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أينما كنتم أتمنى أن تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. وأي مريض يتألم في صمت وهو يشاهدني أو تشاهدني الآن في هذا الفيديو، أنا أتمنى لك أو أتمنى لك الشفاء العاجل، عاجلا غير آجل. فقط يعني قولوا يا رب، وبإذن الله دعوتي تكون مستجابة في هذه الليلة المباركة، ولعلها تكون ساعة استجابة بإذن الله. وكذلك أي شخص عندكم مريض وداخلين باش تأخذون الوصفة له، فكذلك أتمنى له الشفاء. فيا رب هو القادر على كل شيء، وإذ قال للشيء كن فيكون، فبإذن الله يا رب يقول له كن، وإن شاء الله نكون سبب أو تكون وصفاتي سبب في شفاء العديد من الناس، والناس اللي كتدخل تتابعني وكتتابع وصفاتي. فيا رب نتمنى من الله أنه ما يحشمناش ونكونوا عند حسن الظن بحوله وقوته. فقد تأكدوا تماما وكامل التأكيد أن وصفاتي كلها فعالة وأعطت نتائج اللي مرضية، وأكثر من ذلك الناس اللي كتعاني وشافت العديد من الناس الحمد لله. فقط دخلوا التعليق، بعد التعليق في العديد من الفيديوهات كيدلوا على صحة كلامي. إذن إخواني، فقط هذا الفيديو أو عفوا بغيت نقول لكم أن وصفاتي للإشارة أنها مجربة، لأن اسم القناة وصفات مجربة مع أم محمد، يعني كلها مجربة. يعني أي وصفة غير مجربة أنا لا أضعها في قناتي، فقط لكي نكون متفقين على هذه النقطة. إذن قبل بداية الفيديو كنطلب منكم فضلا منكم وليس أمرا، وتشجيعا لي طبعا لي أنا، وكذلك لتعم الفائدة بين الناس ويصل الفيديو لأكبر عدد ممكن من الناس، وأنكم تعملوا لايك للفيديو إذ أردتم طبعا، وفضلا منكم وخير منكم، جزاكم الله خيرا. لمن يهمه الأمر يريد الانضمام إلى قناتي حياكم الله، فقط فعلوا جرس التنبيه يصلكم جديد وصفاتي، وعملوا اشتراك في القناة لمن يهمه الأمر طبعا. إذا هذا الفيديو أو هذه الوصفة ممتازة جدا جدا. هذه عشبة كنظن أنها ما كاينش، أو الكثير من الناس ما كيعرفوش هذه العشبة، لكن نقول لكم اسم العشبة بالمغربي والاسم العلمي ديالها أو اسمها المعروف في الدول العربية الثانية. الناس الجزائر وتونس ليبيا والدول العربية المجاورة كنتأسف منكم لأنني ما عرفتش اسم العشبة باللغة الجزائرية أو اللغة الليبية أو التونسية أو المصرية أو إلى غيرها. فقط نعطي لكم باللغة المغربية، هادشي اللي قدرني الله، واللغة العلمية ديالها اللي معروفة في الدول الثانية. إذا غادي نتكلموا اليوم عن هاد الوصفة أولا خاصة بالناس اللي كتعاني من السعال. هاد العشبة علاج ممتاز وقطعي جدا للسعال، التهاب القصبات الهوائية المزمن، كذلك الناس اللي كتعاني من التهاب الحلق، النزلة الأنفية المزمنة، وكذلك كتعالج تشنجات وأمراض الصدر أو الأمراض كلها الخاصة بالصدر، سواء كتمة في الصدر، التهاب في الرئة، أي شيء من هذه الأشياء، ضيق التنفس كذلك. فعليكم باستخدام هذه العشبة لأنها خاصة لكافة هذه الأمراض. إذا هذه العشبة هي اسمها كزبرة البئر. كزبرة البئر هذا الاسم اللي معروف في الدول الثانية، لكن في المغرب كيسميوها بعشبة الزياتة. هذه هي اسمها المعروف في المغرب، عشبة الزياتة. هذه العشبة خوتي يعني لكي أقربكم منها أكثر وأعطيكم بعض المعلومات على الناس اللي ما تعرفهاش. هذا نبات الكزبرة البئر أو كزبرة البئر أو عشبة الزياتة تنبت في الآبار وفي المجاري أو في مجاري المياه، يعني ولا يختص يعني بزمن، يعني ليس هناك زمن معين لإنباتها. فهذه العشبة كتعالج السعال وضيق التنفس، الربو، أوجاع في الصدر كذلك، وكتعالج كذلك الأورام الشقيقة في الرأس، وكتمنع تساقط الشعر، بالإضافة إلى أنها كتعالج التهاب الشعب والقصبات الهوائية اللي كيكون مزمن، وأيضا تشنجات وأمراض الصدر والالتهابات الرئوية. فقط كذلك أن هذه العشبة أو هذا النبات كزبرة البئر نبات كان شائع جدا، شائع الاستعمالات عند العرب، خصوصا العرب القدماء، لأنها يعني الفائدة الكبيرة والعظيمة ديالها في علاج هذه الأمراض التي ذكرت، كذلك مدرة للبول، ونجح استعمالها في علاج داء الثعلبة كذلك، وطاردة للبلغم، ومهدئة كذلك لعلاج مختلف أمراض الصدر، يعني كذلك اللي عنده البرد، اللي عنده العديد، كل الأمراض اللي ذكرت لكم، يعني أي حاجة عندها علاقة بديك الأمراض كتعالجها. فحاليا
الطب الحديث وخصوصا الطب النبوي الشريف كيقول على، او عملوا كذلك دراسات كيقول على ان فائده كزبره البئر كمقويه ومدره للطمث بالنسبه للنساء، وكذلك طارده جيده للبلغم. هذه بالنسبه للابحاث اللي عملوا في الطب الحديث. لكن الطب النبوي كيذكر جميع الاشياء اللي ذكرت لكم من امراض. اذا هذه هي العشبه، كنتمنى انكم تجدونها، والناس اللي مثلا ما عندهمش معلومات على اسمها في الدول المجاوره تدخلوا لجوجل، تعطوا اسم العشبه، تكتبوا كزبره البئر اسمها يعني بالدوله ديالكم، وغادي يطلع لكم الاسم ديالها. اذا سامحوني انا ما قدرتش انني نلقى الاسماء ديالها، فلهذا يعني قلت انني نخلي لكم هذا الموضوع انتم تبحثون على اسمها، واستسمح منكم. بالنسبه الان طريقه استخدام، يعني سناخذ ملعقه من هذا مسحوق عشبه كزبره البئر. بالنسبه لهذه العشبه تاخذونها يعني طازجه وتقومون بطحنها، ثم تاخذون منها ملعقه وهي مطحونه، تضاف مع كوب ماء مغلي، يعني تغلون ماء وتضعونه في كأس وتضعون عليها ملعقة من هذه الكزبرة، ثم بعد ذلك تتركونها مدة تقريبا 10 دقائق، ثم عند مرور 10 دقائق نقوم بتصفيتها وتشرب مرة واحدة كل يوم. طبعا تأخذونها قبل النوم لمدة 5 أيام فقط. مدة 5 أيام فقط ستنتهي كل هذه المعاناة بحوله وقوته. فقط للإشارة وتحذير هام جدا بالنسبة للحوامل، يعني يجب عدم استخدام هذه العشبة من قبل النساء الحوامل، وكذلك يجب تخزينها فقط لكي لا تنقلب عكس. يجب تخزين هذه العشبة بعيدا عن الضوء والرطوبة فقط. هادو هما الاشياء اللي نقدر ننصحكم بها. اذا الناس فضلا منكم اللي غادي يجربوا هذه الوصفه او الذين سيجربون هذه الوصفه، رجاء انكم تشاركونا في التعاليق. كل من جرب يشارك تعاليقه سواء سلبيه او ايجابيه لا مشكله، فقط لكي يعطي فكره ويعطي امل ان الناس الثانيه جربوا، خصوصا الناس اللي عطاتهم ايجابيه. انا متاكده انها غادي تعطيكم نتائج ايجابيه دي بدون اي شك، لكن فقط كتبوا تعاليقكم لكي تشجعوا ناس ثانيه على استخدامها. لأن بعض الاحيان كنلقى ان ناس كيسالوا من جرب الوصفه، يريدون التاكد اكثر. فكما يقول مثل اسال المجرب ولا تسال الطبيب. دائما الناس المجربه كتكون عندها خبره، ويعني كيكونوا مهتمين بوصفاتها اكثر من الناس الغير مجربين. اذا فقط هذه فقط للاشاره فضلا منكم وليس امرا. بالنسبه لمكان ايجادها تجدونها، شوفوا العطاره، دائما هذه الاشياء كتكون عند العطار او العطاره. ممكن انكم تلقاوها يابسه يعني مجففه، عادي لا مشكله، تستخدموها تطحنوها وتستخدموها بنفس الطريقه. اذا خوتي هذا هو الفيديو فضلا وليس امرا. لا تنسوني من دعائكم كما ادعو لكم انا، واي تعليق شفتوا في بين التعليق ادعو لكم شفهيا وكتابيا كذلك. دمتم في رعايه الله، ونتلاقاو فيديو قادم. مع السلامه.